مرحبا، اليوم بدي اعمل انا وياكم طريقة كيك جدا سهلة وسريعة. عنا علبة بسكويت اوريو نعمتها بهيدا الشكل، تنعيم وسط، نص لتر حليب، 3 معالق طعام سكر، ملعقتين طعام كاكاو، ملعقتين طعام نسكويك، 3 معالق طعام نشا. لنبلش الطريقة مع بعض، بسم الله. اول شي بحط بسكويت الاوريو بقلب القالب، بمدهم نفس المستوى اكيد بارض القالب. بهيدا الشكل. هلا بحطهم على جنب، بحط الحليب، بسم الله، كاكاو، سكر، نسكويك والنشا. بحركهم تحريك مستمر على الغاز ليشتد المزيج. بس اشتد المزيج بهيدا الشكل، هلا بنطفي الغاز. هلا قبل ما احط الشوكولا عندي 5 معالق طعام حليب سائل برشهم على البسكويت، بسم الله، بهيدا الشكل. هلا بنحط الشوكولا. كيك جدا سهل وسريع، ما بياخد وقت بالتحضير. هلا بحطه للكيك على جنب ليبرد بحرارة الغرفة، وبرجع بحطه بالبراد. بعد ما جمد منيح وسقع بالبراد الكيك، هلا بنرش كاكاو على الوجه بهيدا الشكل. لنشوف مع بعض الكيك كيف طلع، بسم الله. هيدا الشكل النهائي. هذا الكيك اللي عملته انا وياكم. بتمنى يلي بيحضر الفيديو يبعت تعليق اذا عجبته الطريقه ام لا، وان شاء الله بشوفكم بالفيديو الجاي. bye bye.